طلعوني، طلعوني من هني، طلعوني، طلعوني من هني، أنا ما سويت شيء. عافية طلعوني، أنا ما سويت شيء. هذا أبو آدم مو أنا. أبو آدم، أبو آدم هو اللي قص علي. عافية طلعوني. أبو آدم انحكم عليه ب20 سنة. وفوز 15 سنة. ورزت مثل ما انتم شايفين. وزينة وجاسم رجعوا لبعض. وحليمة تبي تنسى كل ذكرياتها اللي عاشتها هني، وقررت تسافر. وأبو حمد لقى نفسه مع نعمة. انزين، وإذا عرف يحيى؟ شنو هذا عرف يحيى؟ أنت تبيني ولا تبينه؟ أكيد أبيك، ما يبي لها سؤال. أي ليش وايد مهتمة فيه؟ إي بس راشد. بلا راشد بلا سالفة، موضوع وايد قاعد يطول. خلاص خلص. باكر ملكتنا. اي باكر. افتكي ريحي مخك شوي. ايش رايك فيني؟ هذه دشداشه، مفصل دشداشتين بعد، يدد وماخذ لي بشت. تدري في معرس ها، مو تنسى عقب باكر تبيك تجيب بطاقتك ها، ترى ما حد راح يزفني وما حد راح يكون شاهد معاي غيرك ها، ويجيب واحد من ربعك عافية. يحيى انا ودي اقول لك شيء، ودي ما تضايق ولا تزعل. شو يضايقني انا؟ صدقك انت؟ لو شو الفرح اللي فيني، العرض مو سايعتني ازعل. قول ايش عندك قول. بس اول شيء وعدني انك ما راح تقول حق احد. خلاص ما راح اقول حق احد، امر. انا بس مو قادر اتحمل، مو هين علي اشوفك كذي. مو هين عليك تشوفني انا معرس؟ شو هالحكي؟ ادم شنك مو مضبوط بالحكي؟ عطني مسكر هذا. عاد بالعرس رفعي شعرك كله فوق يطلع وايد احلى. لا بسوي نص رفعه، يبي له كذي كعب عالي. صدق حلو ولا غيره؟ وايد حلو. يعني ما غيره؟ لا بالعكس وايد حلو. لا يعني اخذ منفوش كذي. لا كذي احلى class. ايش فيك؟ ما ادري، ما احس ان انا فرحانة. عشان يحيى صح؟ يعني تتوقعين اذا درى شنو ممكن يسوي؟ آدم يلا ساعة أنا أحن عليك أقول لك يلا قول قول قول، يبا وعدك ووعدتك 1000 مرة ما راح أزعل ولا راح أتضايق ولا راح أقول حق أحد، بيني وبينك الموضوع، يلا قول يلا. أنا كان قاعد أسمع كل أذان صاغية، يلا قول. يحيى نور راح تتزوج راشد. شنو أنت تقول لي راشد؟ يبا راشد هذا أنا اللي متبرع له ري رفيجتها، أنا متبرع له عشان يعيش، وأنا متفق مع نور بس تصير صحتي زينة نملك، وكعقب باكر راح نملك وانت راح تكون شاهد. تقول لي انت حتى انا توني جايب له النفنوف عشان تقايسه، ايش قاعد تخربط انت؟ فاهم الموضوع غلط يا ادم، اسكت عاد. يلا يحيى نور قاعد قايس النفنوف حق راشد مو حقك انت، مو قاعد تسوي ولا شيء حقك انت. ترى نرفزتني، تدري شلون؟ تعال نور، تعال تعال انا بكلمك. اهدني نور، تعال يبا نور نور. يحيى تعال بس بفهمك شغله، انا انطر عاد وخر عني، يلا عاد وخر عني. يا ايش فيك انت؟ ها نور طه هذا شو يقول؟ يقول لي انه انت بتاخذين واحد ثاني. ها شو الحكي؟ الظاهر هذا فاهم الموضوع غلط. انا متبرع حق هذاك، ما راح تاخذ هذاك، راح تتزوجني انا. فهمي؟ يحيى احنا ما نصلح نكون حق بعض. يلا حد يلا حد يلا يلا يلا. انا الغش مرة البايخة سوالفك انت يا ادم وزينة، ترى بس يلا حد غش مرة ثقيلة، ترى انا ريال تعبان سوي عملية، ترى ما اتحمل بلا غش مرة. يلا يحيى خلاص لا تسوي كذي، ترى أنا وايد أعزك، أنت وايد تعني لي. نور أنا أعرفك عدل ترى، ها؟ أحسك وصوتك قول إنك أنتي صاجة. آدم صاج بالكلام اللي قاله. ليش؟ ايش سويت لك؟ هذا يزاي؟ اخذ قطعة مني عشان واحد ثاني يعيش؟ تاخذينه هو وتخليني انا؟ ليش؟ ليش نور؟ مو انتي اللي تسوين كذي، ليش؟ يحيى خلاص. وخري ايدك. يحيى اسمعني. لا تلمسيني ولا تتكلمين. انا عبالي الهدوم هذا والنفنوف، عبالي جاهزين حقي انا. اخر شيء حق واحد ثاني؟ ليش؟ ابين بعينك؟ كل هذا اللي اسويه وما ابين بعينك؟ كنت مستعد اسوي اي شيء عشان تكونين سعيدة، بس عشان اعيش معك. طول عمري احبك، حلمي اني اتزوجك. ليش يا نور؟ ليش انت كنت عيوني اللي اشوف فيها؟ ليش؟ شو تسوين فيني؟ قطعة مني اعطيها واحد عشان تعيشين معاه؟ تعيشي معاي انا. يحيى خلاص. واغري! اسمعني بس، اسمعني يحيى. لا تلمسيني! ليش يا نور ليش؟ حرام عليك، كنت ناطرة اللحظة وانا عبالي النفنوف حقي واشوفك فرحانة ومستانسة، عبالي عشان نملك ونتزوج. اخر شيء حق واحد. كنت كل ما احس ان في شيء اكذب نفسي. ليتك يا حمد ما دشيت البحر وطلعتني، ليتني دشيت العمليات ولا طلعت، ولا اشوفك يا نور انت اللي تقدرين فيني. حسبي الله ونعم الوكيل. هذا درس لي يعني من رب العالمين. بس يا ويلك، يا ويلك من حوبة مظلوم. الله يسامحك يا نور. يحيى وخري ايدك يلا عاد. يحيى اسمعني بس، اسمعني. لا تلمسوني، وخروا عني يلا عاد، وخروا عني، وخروا. يحيى وخر يحيى وخر. يحيى وين بتروح؟ هذا ما انا ما ادري وين بروح، ما ادري، ما بقى لي احد. كانت بس نور اللي بقت، ما بقى لي احد، ما ادري شو اسوي. لا يحيى انت مو بروحك. يحيى انا راح اظل معاك، هذول مو خواتي ما اعرفهم. اطيب واحد شفته بينهم، ما راح اخليك بروحك، راح اجي معاك. مشكور مشكور يا اخوي، مشكور. يحيى انت ما تستاهل اللي قاعد يصير لك. انا راح اظل معاك، ما راح اخليك بروحك. ما ابي اقعد عندهم. انصدمت فيهم كلهم. انت احسن واحد شفته بينهم. يحيى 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 أنا باي معك. أنا طول عمري ربيت وأنت أخوي. نور ورزان مو خواتي، ما ابيهم ولا ابي اعيش معاهم. انت الوحيد اللي عمرك ما بديت مصلحتك على احد. ما اقدر اعيش معاهم. يعني ما ادري ايش اقول لك، بس انا مو نفسهم، صدقني انا مو نفسهم. اغضني معاك. طول عمرك انت اختي الصغيرة، بتظلين الدلوعة. انت اختي الصغيرة، لا تخافين يا زين، انا بظل معاكم وانت تظلون معي، ودير بالي عليكم وتديرون بالكم علي. انا ما راح اخليكم. خلينا نمشي من هني، ما ابي اقعد. يلا يلا امشي معي.